سلام حباباتي، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم فيديو غير كاع الفيديوهات اللي سبق لي شاركت معاكم. دابا انا كنت في الحمام، دخلت لقيت قدامي شي لعيبات بغيت نشاركهم معاكم، خليكم معايا غنوريكم الخراقي اللي شاركت معاكم ماما في الفيديو اللي درت قبل. هذا هو ال pack اللي شاركت معاكم ماما، هذا الصغيور، وهذا هو كيكون فحال هكا، ها هو الداخل ديالو، ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي. انا غنوريكم الداخل ديالو اشنو فيه. هذا هو داكشي اللي تيكون في ال pack. المهم هذه ديال الصابون ديال الظهر، وهذه حتى هي ديال الصابون، وفي الجهة الاخرى كاينه فيها ديال الوجه الا بغيتي تحكي بها الوجه، خريقه رطبه. وهذه هي الخرقة، راه رائعة، انا خديت فحالهم وجربتهم غزالين، وحتى هذه ما نعاودش لكم، عرفتي كتقشر الرجلين واعرة. وهذا الماسك، هذا pack كيتباع كمجموع. المهم هذا ال pack هادشي اللي كيجي فيه، هذا الماسك وهذا مقشر ديال الرجلين كيرطب وتيقشر الرجلين، وهذه الخرقة الحكان، وهذه ديال الصابون، حتى هذه ديال الظهر ديال الصابون. المهم ومعاهم هاد trousse كيتباع هادشي مجموع مع هاد trousse هكا، هذا pack كامل. المهم غنوريكم الاخر حتى هو، هذا راه غزال وبتجربه، انا جربتهم هاد الخراقي وهاد المقشر رائع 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 ديال الرجلين وكيرطب الرجلين. صافي هكا ها هو ال trousse ديالو. انا بعدا حمقاتني هاد ال trousse، خديت فحالها واعرة، ها هي كتباع فحال هكا كاملة. وهذا ال pack الاخر صغير، هذا ما فيش بزاف. المهم احنا غادا نوريكم شنو فيه. صافي حتى هنايا في هذا ال pack الاخر فيه هاد الخريقه، رائعين الخراقي بعدا واعرين. والخريقه ديال الصابون، هذه ديال الحكان، هذه الشويته ديال الضفيرات، وهذه محكه ديال الرجلين، وهذا الصابون البلدي ها هو ديال الودعه والورد، حتى هو غزال. المهم انا شاركت معكم. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا، ولا عجبكم هادشي ما تنسوناش في التعاليق. المهم بارطاجيو الفيديو. وهادشي احباباتي بغيت نشاركو معاكم. المهم انا شاركت معكم هادشي ديالنا اللي تنبيعوه. المهم اللي بغى شي حاجة راه تيكوموندي، الف مرحبا. المهم غادا نوريكم اشنو الحاجة الاخرى اللي غنشاركها معكم حتى هي. دخلت قبيلة انا تفاجات لقيتها قدامي، يلا خليكم معايا. ها هو هادشي اللي لقيت قدامي، دخلت لقيت هادشي كامل محطوط قدامي ما فهمت والو. بما انه قرب العيد الكبير، اشنو تقدينا اخر؟ هي جوج في واحد شوية والمجمر ديالها. ها هما هذا الشكل الاول، ها كيفاش كيكون رائعين وصحاح. وهذا الشكل الثاني، وهذه الشكل الثالث. هيا نوري لكم مزيان. وهذا الشكل الرابع، ها هو كيفاش داير. هذه زوينة ديال الا بغيتي تخرجي فحال هكا طبيعة تشوي على برا، هذه كتقدر تجمعيها طويها وديها معاك فيما بغيتي. ها هي لالاهم، هي الكبيرة، هذه راه فيها les tailles، فيها الصغيرة وفيها ال moyenne وفيها الكبيرة، تبارك الله واعرة. ها هي واعرة، انا ضروري غناخذ وحده بحال هادي، ضروري ضروري. المهم هادو هما الشكيلات نوريكم، ها هما غزالين وصحاح، جوج في واحد شوية ومجمر واعرين. واللي بغى شي حاجة مرحبا، خليو لي في الكومونتيرات وقولوا لي كيف جاكم هادشي. واعرين. قمر بنتي قالت لي واعرين واعرين بصراحة، والله حتى واعرين، انا حمقوني عجبوني كاملين. السلام عليكم حاج، اش كدير؟ وعليكم السلام ورحمة الله. وكنحلوا في هاد السلعة الجديدة يلاه جاتنا، غنوريوها للناس. هادو مجامر ديال العيد، شي حاجة مستيريه اخر ما كاين، يلاه جات، يلاه دخلت لنا هاد السلعة هادي، فيها les tailles وفيها les marques، فيها هاد la taille الكبيرة هادي، فيها هاد هذا العبار هذا. هذه هي الصغيرة ديالها، وكاينه هاد بغيتي نشوفو هذه كاينه ال moyenne ديالها. اجي تشوف الحاج، شوف. هذه ال moyenne ديال هاد الكبيره. ال moyenne ديالها هذه. الكبيره. كبيره، هذه ال moyenne وهذه الصغيره، كل حاجة بالثمن ديالها، اثمنه جد مناسبه. كاين عندنا هاد ال marque عاوتاني في الكحل، ها هي هذه taille moyenne ديال هاد la marque هذه، وعندنا ال taille ديالها الصغيرة كاع، هي اصغر taille، ها هي هذه الصغيرة ديال هذه، هي هذه الصغيرة ديالها. وبالنسبة لل qualité الحاج؟ هادو l'inox inoxydable، ما كيصدقوش وكيصبروا، تخدم بها هاد العام والعام الجاي والعام الاخر ان شاء الله، تعيط بها وتخدم بها في الخرجات، تخرج بها. وهذه واحد la marque spéciale، ها هي هذه تخدم بها في العيد وتخرجها معاك الا كنتي خارج باغي تشوي على برا ولا شي حاجة بحال هكا، تصدق لانها صغيرة كتهز دغيا، ساهله بزاف، والثمن ديالها جد مناسب. ها هي، شوف كيفاش داير صغيره، ها انت شي الشكل ديالها كيفاش داير، كتهز كتطو كتهز باليد. وهذا الشيء اللي كاين، والسلعه ما كاينش منها بزاف، جبنا شي حاجة قليله على حساب المناسبة ديال العيد، واللي بغى شي حاجة يدخل عندنا ال store ويتقدس، مرحبا به.